السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة الكرام، انتشر اليوم على مواقع التواصل الاجتماعي خبر أن هناك في جامعة برمنغهام في بريطانيا ظهر أو أعلن عن وجود نسخة قديمة جدا من المصحف الشريف، ولعله لوحات وليست كاملة. لا يهمنا إن كانت كاملة أو غير كاملة، المهم أنه يقولون بالفحص الكربوني تبين لهم أنها تعود إلى يعني العصر النبوي تقريبا، وأنها قديمة جدا، وأن هذا يعني خبر عظيم وكذا. أنا أريد هنا بس أن أنبه على الفرق بين منهج البحث العلمي عند الغربيين ومنهج البحث العلمي عند المسلمين. منهج البحث العلمي عند الغربيين يقوم على القدم فقط، يقولون عثر على كذا يعود إلى العصر الفلاني، ما يهمهم أكثر من ذلك. أما عندنا نحن ولله الحمد، فمثلا لو وجد قطعة من المصحف الشريف وأثبتت الفحوص الكربونية أنها قديمة جدا وتعود إلى العصر النبوي، عندنا نحن المسلمين في منهجنا للتوثيق سؤالان مهمان. السؤال الأول: من كتبها؟ لأننا لا نأخذ ديننا عن نكرات، ولا نأخذ ديننا عن مجاهيل. قد يكون الكاتب جاهل، قد يكون الكاتب عدو، قد يكون الكاتب كتب من رأسه ومن ذاكرته والذاكرة تنسى. والسؤال الثاني: من أين كتبها؟ يعني من أين نسخها؟ لأن القرآن لا يكتب من الرأس، وإنما يكتب من قطعة قبله. سيدنا زيد بن ثابت رضي الله عنه، عفوا قبل أن أتكلم عن زيد، نحن نعلم أنه أول ما دون القرآن العظيم دون بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم على القطع التي كانت متاحة في ذلك الزمان. وفي عصر سيدنا الصديق أبي بكر رضي الله عنه لما أحضر سيدنا زيد لكتابة القرآن وجمعه، قام سيدنا زيد بجمع تلك القطع التي كتبت بين يدي رسول الله وفرغها فيما يسمى الصحف البكرية الصديقية. وفي عهد سيدنا عثمان لما أراد سيدنا عثمان أن ينسخ من المصحف نسخا، أيضا سيدنا زيد هو الذي ترأس العملية، وقال عثمان للسيدة حفصة بنت عمر: أرسلي إلينا الصحف ننسخها. إذن القرآن يكتب من نسخة قبله ولا يكتب من الرأس. فنحن لما يأتينا نسخة هكذا مبتورة في الجامع الكبير بصنعاء في السقف حفروا فوجدوا نسخة قديمة، أو في برمنغهام، أو غدا في أي مكان في العالم يظهر، لا يهزنا هذا الكلام. أنا أعلم علم اليقين أن بعض المستشرقين استغل هذه لهز عقيدة المسلمين في كتابهم المقدس، وقال ظهرت نسخة كذا كذا تعود إلى القرن الأول وفيها مخالفات النص الموجود بين أيدي المسلمين، وهذا قد يعيد النظر في شأن قواعد الإسلام وإلى آخره وثوابت الإسلام. فهذا كله عندنا لا قيمة له. نحن منهجنا يقوم على من كتب ومن أين كتب، هذا توثيقنا. من كتب حتى يكون دينا صينا رصينا. والأمر الثاني: من أين كتب؟ لابد أن يكتب من نسخة موثقة، لا يكتب من رأسه ولا يكتب من نسخة غير موثقة. أحببت أن أنبه على هذا الأمر حتى إذا وصلكم هذا الخبر عن ظهور صحف أو مصحف قديم جدا يعود إلى العصر النبوي بحسب التحليل، أن نقول إن وافق ما عندنا هذا المصحف المكتوب فيه، إن وافق ما عندنا فيا أهلا وسهلا، وإن خالف ما عندنا فالموثق هو ما عندنا، والحمد لله رب العالمين.